زين بنظرة زوينة يا الليل ويا. فنان وشاب صغير بالعمر ولكن كبير المواهب، وصل صوته للعالم، تكلم عن قصته من خلال أغانيه. من الشام وهو الشامي، يا أهلا وسهلا فيك. يا حبيبة قلبي. أنا قلت اسمك قبل ما أسألك، مع أنه كان عندي سؤال خصوصي على اسمك، فخليني أبدأ من هالسؤال. يعني شو كان الدافع لزيارتك لأربيل وإقامة حفلة لك يعني في هاي المدينة؟ أول شيء كان باين على جميع المنصات ال social media اللي كانت عندي إنه في حب واضح كتير هون بأربيل، وشرف لإلي وأكيد إني أجي زور هاي البلاد الحلوة وأقدم شيء حلو لهذا الشعب العظيم ونكسب قلوبهم. هذا الشيء بشرفني. كيف عرفت أربيل كردستان العراق؟ على ال social media. عم بيحاولوا يعلموني كردي. والله، وشو تعلمت بالكردي؟ ما عم بعرف انطق منيح. مثلا إذا أقول لك navê te çi ye؟ الشامي. أوه. أنت اسألني. Kurmancî zane. بس ما نمنا. لا والله كثير منيح. عندك متابعين كثير أكراد؟ يعني أنا اليوم وصلني، لأنه صورت على الانستغرام إني أنا هون، وصلني آلاف المسجات. فأنا اليوم اللي اكتشفت قديش في عندي عن جد ناس من كردستان بيتابعوني. طيب أنت بتعرف في أي مدينة بلد أكثر فيها متابعين أكراد إلك؟ عم نحكي ككل؟ إيه؟ بالعموم؟ إيه؟ بصراحة في بأوروبا كثير. أوروبا. Yes. إيه؟ وأكيد يليها هون، بس بين أوروبا وهون أعتقد. لاحظت كثير هون كمان، أنا صح. لاحظت على صح. لمست مواقع هذا الشيء التواصل اليوم. الاجتماعي إنه عندك متابعين كثير هون. أغاني جديدة؟ في وحدة نزلتها من يومين، ويمكن سرب، ما بنعرف، هي حسب قديش بسلطن. أوه. وشو رح يعني شو مضمون الأغنية؟ هلا في غنية نزلت من يومين شوي فكرتها غريبة عن المعتاد، بتخص واحد كان على علاقة بصبية وتجوزت، فهو حب انه يغني بعرسها، وهيك الفكرة شوي مشربكة، بس فيها كتير مشاعر مخربطة. دخلت مجال الفن خلال فترة هجرتك إلى تركيا، والآن تعيش في لبنان بسبب الأوضاع في بلدك وبلدي. صح. نحكيها بقى. هل لديك أعمال فنية تعكس الواقع الذي عشت فيه؟ أكيد، 70 ل 80% من أغاني بتتضمن أشياء مبطنة مو مباشرة ولا واضحة، بتخص لجوئي، بتخص رحلتي، بتخص كفاحي، بتخص بلدي، بتخص الأذى اللي عانى منه جيلي وأنا. أكيد كل أغنية، يعني كل غنية إذا بتتعمقي فيها حتلاقي إنه في شيء عم بحكي عنه، مو بس بخصني أنا، بخص جيلي بالكامل، بالأخص جيل الحرب. يعني تحاول إنه من خلال أغانيك تعكس يلي أنت عشته؟ أكيد عم حاول أوصل رسالة، عم حاول أعطي أمل لجيل متكسر بسبب الظروف الصعبة اللي على مستوى المنطقة كلياتها. طيب أنا قبل المقابلة سألتك عن إنه قديش ساويت حفلات وقديش إنه تعدهم يعني بشكل عام، بس بسوريا أنا بدي أسأل، بعد 12 سنة إنه اجيت لهون وزرت سوريا مثلا قبل ما تجي لهون، فعندك مخطط بإقامة حفلة بسوريا؟ أكيد عندي مخطط لإقامة حفلة بسوريا. الشيء المميز والاستثنائي اللي صار بخصوص بلدي وأهل بلدي اللي بيتابعوني، إنه في محبة وأعداد غير اعتيادية اللي موجودة عندي بسوريا، وهيك حفل بهي الضخامة وهي الأعداد البشرية وهي المحبة بحاجة وقت وبحاجة تنظيم استثنائي، بحاجة ناخذ كل وقتنا. أنا حكيت من كم يوم عن هذا الموضوع، وعن جد نحن بحاجة نقدر نتعامل مع، يعني الحمد لله نحن عم بنتقل لأكثر من بلد وعم نشوف محبة بالآلاف وحضور بالآلاف، بس عم حاول أتخيل شو حيكون في ببلدي وقد ايه بده هذا الشيء تنظيم وقد ايه بده هذا الشيء وقت لنفكر. بدي أعرف آخر أعمالك الفنية القادمة طبعاً. Okay. وأين سيكون نشاطك الفني أو الحفلة المقبلة في أي بلد؟ هلا عندي حفلة إن شاء الله ب30/7 بأعياد بيروت بالبلد المقيم فيها لبنان إن شاء الله. كتير تمام. هو حكينا شوي عن كردستان وكيف بتعرف كردستان بشكل عام. أنت درت فيها؟ أنا اليوم كان وصلت. عندك مجال؟ أنا اليوم وصلت، بس أنا كتير على بالي دور فيها وكتير على بالي أشوف ملامح هاي البلد وعراقتها أكيد. طيب، اسمك الشامي ولا في اسم آخر؟ امي بتنادي لي الشامي مبدئيا يعني، وصار الشامي؟ ايه، انه اغلب الناس اللي حوالي بينادوا لي الشامي وتعودوا على اسم الشامي، بس اكيد الي اسمي الاساسي الحقيقي عبود عبد الرحمن. اكيد، بس انه يعني مثل اللي تركبت حياتي الجديدة على اسم الشامي. ما بقى في وجود لعبد الرحمن غير بالبيت، هي وامي عم تقلي تعال كول عبد الرحمن. كثير تمام. بدي اعرف كيف بديت مسيرتك الفنية؟ يعني نحن حكينا عن الصعوبات يلي مرقت فيها، وانك تغني وتعكس اغانيك على مثلا بشكل عام على حياتك. بطبيعة الحال شاب بيسمع وما بيعرف شيء، عمره 9 سنين بس بيسمع انه طلع من بلده لاجئ. طبعا في ضغوطات معينة بيتعرض لها أي إنسان لاجئ على جميع الأصعدة. فالطريقة الوحيدة اللي أنا كنت لاقيها لأعبر عن الشيء اللي عم عيشه ويومياتي اللي أنا عم عيشها ومشاعري اللي أنا عم عيشها هي بالكلمات والألحان. اكتب ولحن واتعلم سجل واتعلم اعمل موسيقى انا لحالي بغرفتي، وكنت بحاجة حدا يسمعني، وكنت حس انه بحاجة كتير ناس يسمعوا الشيء اللي انا عم بحكيه. لأن انا كنت متأكد انه في ملايين تهجروا مثلي وفي ملايين لاجئين اللي مثلي عندهم نفس التجربة، ففي بحاجة هدول الناس، بحاجة حدا يحكي عنهم، انا بحاجة مين يسمعني. لهيك كمان صار اقبال كبير، لهيك في علاقة بيني وبينهم كتير وطيدة. في كلمة، كلمتين بتقولون دائما، محبة حب وحنان. حب وحنان. حب وحنان. الكل كمان بيعرفوك، يعني مثل ما بيعرفوك بالشامي بيعرفوا الحب والحنان. ليش بتستخدمها دائما؟ للمرة الألف، فاقد الشيء يعطيه. يعني دائما بفكر بطريقة اللي هو ليه بتقول حب وحنان؟ لأنه هذا الشيء اللي فقدته أنا هلا عم بعطيه، عم بعطيه بموسيقى، عم بعطيه إعلاميا، عم بعطيه على ال social media، عم بعطيه على جميع الأصعدة الحب والحنان اللي أنا فقدته بحياتي. okay. يا ليل ويا عين، هاي الغنية اللي صارت ضجة كتير كبيرة، أو مثلا الكل بيعرفوك دائما بهاي الغنية. yes. شيء بسيط تحكي عليها، كانت خطة ولا شيء عشوائي؟ يا ليل يا العين أكيد كانت خطة، وأخذت وقتها، يلي هي بداية مدرسة الشامي، أو مش مديرسة الشامي، شيء مصغر، اللي هي الخليط بين الغربي والشرقي، اللي هو أول ما بتسمعي اللحن بتقولي هذا شيء غربي، بس واحد عم بيغني بطريقة سورية شامية جبلية، على لحن أفريقي غربي. بعدها بصير في قلبة باللحن، بتصير بحت شرقي. هذا الخليط أو هذا أو هي الروح الجديدة كانت البداية فيها يا ليل ويا العين، وكانت غير مألوفة، وبطبيعة الحال ودائما خالف تعرف وعمل شيء جديد بتنسمع وبتنحضر. كثير تمام. آخر شيء تقلنا إياه، وإيمتى رح تزور كردستان مرة ثانية؟ أنا بعتقد بعد ما زرت هالبلد ما حوقف زور كردستان للأبد. حبايب قلبي. تسلم يا رب، بتشكرك كثير على هاي الفرصة. بتضلك إن شاء الله لنجاحات أكبر وأكبر. انبسطت فيكم قد الدنيا. تسلم يا رب، مشكور أنا.